البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل يقدم لكم برعاية داف. مع بروند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. شحال عزيزة يا ماما. هل ترغبين بتجربة جديدة على شعرك دون هم التلف؟ دوف يقول لم لا؟ لا تخافي، غيري مظهر شعرك دون هم التلف. نعم، سيكون هناك تكسر، انزعاج، شد وسحب وحتى لعب بالألوان، لكن يمكنك دائما البدء من جديد وإعادة المحاولة، لأن مجموعة دوف للإصلاح المكثف الجديدة تحتوي على الكيراتين النشط الذي يغذي الشعر بعمق. قولي وداعا للتلف وغيري في مظهر شعرك وحافظي على جماله. مجموعة دوف الجديدة للإصلاح المكثف، حان وقت المرح. مطبخة جديدة من برانت، متعددة الطبخ لطهي آمن. برانت دائما وفي أي وقت. خبر عاجل. هذا وين لحقنا الخبر. في هذا رمضان كل محلات اونو ما تزيدش في اسعار اللحوم الحمراء، مثلا الكيلو من لحم الخروف اصل جزائري يبقى بنفس السعر. في رمضان غير اونو اللي يفهمكم، اونو يحسن معيشتكم. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما الا كسكس ماما. وليدي دار حاله في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. بيبيشة يقول لك يومين برك، ها وليد عمي مسكينه وجاي من البلاد، عماك بلي لازم يستنى، لازم يجي يستنى يماه هي في العمرة، يقعد يومين برك ويروح بيبيشة. ها انا ما قلت لك والو بيبيش، على بالي بلي فاميلتك وغادك je comprends، بصح وليد عمك هذاك لا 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 لا. علاش لا بيبيش، علاش راكي ديري هكذا؟ شوف ما تهبلنيش يرحم باباك، ماشي الماشينه دوكا فسدت لي تزيد لي همك انت ثاني. يا بيبيش فهميني، انا نقول لك السيد عاقل ما حيدير والو، يقعد tranquille وياخذ لي الراي. بيبيشة t'es la meilleure، خلي قلبك كبير كيما موالفه. هيا الشابة ديالي، ها. هاي العميره، هاي مرتي، هاي. تعرف تهدر، شحال تعرف تهدر. شحال نعرف نحب، parce que نحبك. على بالي قلبك كبير، وقلت له في التليفون، قلت له مرتي غير هي اللي الاولى اللي تقبل، انا على بالي. ها؟ خلاص معليش، قول له يجي. عباك كي تلقي واحد الحب في عينك دوكا. عصر برك مليح. لا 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 لا. ريحي. بيبيشة. اصبري صبري صبري صبري، حبسي كيما راكي. وقيلا l'eau de Javel هادي. شوفي. بيشة. صح l'eau de Javel. L'eau de Javel هادي. صح. وين جا l'eau de Javel؟ بيبيشة ما تقوليليش قرعة زرقاء اللي كانت في الكوزينة طلعتي تغسلي بها. اي حطيت من القرعة هذيك الزرقاء اللي c'est le liquide باش نغسل. هذيك شريتها انايا، هذيك l'eau de Javel بيبيشة. اسمع راحوا الحوايج. حاجة ولد عمو، مرحبا بك والدار دارك. بيجا مرحبا بك. حب التفاح انا يعجبني. ان شاء الله ما كنتش قلقتكم برك. كيفاش انا قلقنا وقعدت نريح عندي يومين برك يا انا ما ديروجينيش même بيبيشا. دار دارو بصح يومين برك، يومين. شوف يا ها البارو كيش راح بها ميسي، سيسي راح بها ميسي، راح بها ميسي. oui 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 ايما واش كاين؟ واش كاين؟ طفيتي التلفزيون؟ ما طفيت ما والو، انت طفيتو ريح. كاش ما صرا؟ نشعلو. ريح بيبيش، انت طفيتو هاك زعما. حق ربي ما طفيتو. الى الله رسول الله. ولد عمو، انا قلت لو كان بركة ترفد هذيك المغرفه اللي قدامك وتاكل بها. لا لا ما عرف ناكل بيدي، نضاف كان جو مسخن ناكل بالمغرفه. ايه غسلهم يديك. خلي مسكينه. ها صحتك. شكون جا؟ ما كي تشوفي انا ناكل، روحي شوفي دقيقة ولي. وانا واش راني ندير؟ ما رانيش ناكل. واش فيها لو كان نطي واحد دقيقة تشوفي؟ واش فيها انت دوك كي الراجل كي السبع تروح تشوف شكون جا. اسمع اقعدوا انا نروح نشوف العقلية تاع الدراري. انت قلقتي الفاميليا، انت قلقتيه، هذه هضره تهضري قدامه. بعيد الشر الى هذاك فاميلتي، هذاك فاميلتك انت. بصح واش بيها كي رجال وطيح زعما خشين ورجله، ها قول لي الدراري. يسمعنا ما تعيطيش دوك يسمعنا، c'est bon ما كاين والو ما كاين. جاب لك واحد قال لك لازم تخلص. واش لازم ندير؟ تخلص. ما عنديش باش نخلص انا في الماء ولا ما عنديش، ما عنديش. ديما اوه ولا شوف شنو هذا السومه؟ بصح دا procès قديم هدايا. procès؟ بصح علاش ما خلصتوش بيبيش؟ شوف كي درت ال retard كيفاش طلع لك، شوف ها تحب هكذا. شوفي mais انا هاد la date ما ديتش طوموبيل. واش حبيت تقول؟ حبيت نقول انت اللي راكي تدي الطوموبيل، راكي تسمعي، انت اللي راكي تدي طوموبيل. على بالي دائما نلقى l'essence ناقص. منك sérieux؟ مني sérieux. لا لا c'est pas sérieux. انا ما عندي طوموبيل، انا ما عنديها. طاح الخير طاح الخير، normal normal. نروح انا وليد عمي نوري له l'aéroport كيفاش العقلية تدور لداخل. انت تحير توريه ليه؟ واش توريه ليه؟ شوف فيا جيت من البلاد ما نعرفش. لا ماشي انا قلت بالك باش تفريها rapide زعما، غير تجي العجوز تيك تاك تيك تاك الكوار تخرج direct. راه برك راه. ما عندكش اغنية واحدة اخرى خير من هذه الاغنية الصامته هذه؟ شوف منها واحدة شعبي حوزي قبيلي نايلي، خير منها تقربي عليك تسمع فيها. لا لا سبحان الله حبس وحده ال poste. كان لك نايلي لا تقربي على والله العظيم. كلش مدقدق. بس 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 البوليسي ومعايا هذاك. C'est bon chef c'est bon. غير الخير، الله يجعل الخير يا اخو. واش كاين؟ واش صرا؟ واش ما فهمتش؟ الله يجعل الخير ان شاء الله. دامك عباك هو جاي مع اول صار والله. السلام عليكم. السلام عليكم حضرات. شوف اليوم انا دايرين ceinture ات، ما كاين والو، رانا في القانون، ما حرقنا feu rouge، ما حرقنا la ligne jaune، درنا والو. لا ما كان والو، c'est un contrôle de routine، كاين شوية les agressions، les braquages في les environs. اعطيني وثائق السيارة. وثائق السيارة؟ وثائق السيارة هذا كيما حينك وقت نسيتهم براسي. شاف كوارتا طوموبيل خليتهم في الدار، اسمح لي. خليتهم في الدار. الله غير اسمح لي. وال jeune homme هذاك علاش هو ساكت؟ او مريض؟ لا مانيش مريض، راك تشوف فيا نتقيه ولا وجهي صفر ولا حنتغاشى، اللي تشوفو ساكت تحسبوه مريض. فاهم حبيبنا، اعطيني بطاقة التعريف تاعك. هذا برك هذا فاميلتي برك جاي لي حدنا يامات، غدوه جاية ان شاء الله يماه من العمرة اذا حب ربي، وليد عمي. ودوكا راك تحكي لي حياتك وحياته في زوج كوارتكم. يرحم باباك، يرحم باباك، اعطيلو الكوارت، اعطيلو الكوارت، la carte nationale تاعك. خليتها في الدار ما درتهاش معايا انا، كون نرفدها معايا واش ندير بها؟ رايح نعقد. تعقد؟ نخليها في الدار تاني. شوف اسمع، دركا بالعقل لا ما ديروا الحاس بلا حطوا طونوبيل وروحوا معايا ال commissariat. بصح حضرات اي هاك شوف انا هابطين، انا رايحين commissariat. هبط وحدك، انا ما نهبطش. واش ما تجيش؟ ما نجيش، ما درت والو. يخبط. ما نهبطش، انا عيان، انا عيان. زيد انت ثانيك. او عيان قال لك، او عيان. عيان ها؟ ايوا دوك تريح، كي تريح هنايا تريح، واش تريح دير؟ حبس ال poste، ما تسمعش même pas ال poste. اروح. ما تدخلش راسك. يقول لك مزية يا بيبي، شنو في ال commissaire مزية. ها شكوا فيا انا ندير les braquages، ما يعرفش يهضر، ما يعرفش يهضر. اسكت اسكت اسكت، ما حكمش فوق اوراقك. ما يعرفش يهضر. بالعقل بالعقل برك هضر. ما يعرفش يهضر مع les commissaires، ما يعرفش يهضر مع البوليس، ما يعرفش يهضر. يا رجال يا رجال ولا نعرفو كيفاش يدير، نعرفو. يا بيبيش يا بيبيش، قلت لك بلي كاينه حاجة ça va pas، كاين بزاف حوايج pas normal راهم يصراو، pas normal. ني معاك ني معاك. اليوم confirm يت بلي هذا وليد عمك يا خويا يجيب النعس، يجيب la poisse. واش صرا لك ثاني بيبيش؟ احكي لك، خوفتيني. واش صرا لك بيبيش؟ اليوم انا في الخدمة داخله في l'ascenseur، حبست بيا وتفضوا، قعدت داخل الظلمة 3 سوايع وانا محبوسة يا بيبي، 3 سوايع. اش ما يديريش يا ودي، ما حكمتكش، ما كانش ال réseau كاع، ما كانش. صح. حتى جاو les secours، لو كان ما جاوش les secours لو كان راني مت بيبيش. بعيد الشر بعيد الشر بعيد الشر بعيد الشر بعيد بيبيش. عباك بلي بهاد الحكاية اللي بديت نشك فهذا فاميلتي، هذا بديت نشك فيه. راني خايفة راني خايفة راني خايفة تصرى لنا une catastrophe يا بيبيش، une catastrophe. يا قلت لك حنا كنا في البيت هكذا وطاح اللوس. يا دكتور واش غاضني؟ اللوس جبته من المانيا. C'est grave، c'est grave. شنو هي la solution دوكا دكتور؟ OK، تعرف وراهو ال problème؟ الحكاية مش حكاية نحس، lustre طاح وحده، كاع الحوايج اللي صراو لكم كي كان هو حاضر، donc c'est une simple coïncidence. واش من coïncidence يا دكتور؟ واش من coïncidence؟ وحكاية ال braquage، زيد كاين حكاية الروبيني تنحى وحده ثاني دكتور، اللومبات يكلاطي وحدهم، ال procès يا دكتور، ال procès دكتور، اش من coïncidence يا خلينا. Tout à fait، مجرد صدفة. تسماك حاب تقول لي هذا فاميلتي ماشي هو اللي منحوس ولا؟ Exactement. قل لي فاميلتك هذا وين راهو درك؟ دوكا او في la salle. Très bien، في la salle de sport هكذا يقدر يديكاجي الطاقة السلبية اللي عنده. ما كان لا طاقة لا بالكون لا chambre à coucher، نقول لك في la salle d'attente هنا مع السكرتير. في la salle d'attente. شنو هاد المصيبة هذه؟ هذه كلاطات لك اللومبا par coïncidence. على كل حال c'est par coïncidence طلقت اللومبا، راك تسمع؟ نقول لك يا دكتور وين يكون تكون la coïncidence هذه؟ دوك لو كان نريحو انا وياك في هاد الدار، نريحو كيما رانا حتى نهيب الدار بلا زلزلة بلا والو، par coïncidence دكتور. اخا. دكتور هذا زعما يجي يشوف زعما يروح هذا، شوف فاميلتي كل ما يروح يزور مريض، هذاك المريض واش يصرى له؟ يموت par coïncidence. C'est un tueur par coïncidence bien sûr. الو السلام عليكم خويا. لا ما كاش الحراق. لا عيطت لك pour une réservation خويا، deux personnes. زوج، انا زوج. والله ماني تمسخر خويا العزيز. كوبالي بيبيشو، معليش ما تقلقيش روحك. en cas زعما الحريق ولا l'alarme، ماني بلاصيت l'alarme هكذا تديكلونشا وحدها، على بالي ما تقلقيش روحك. Très bien بيبيش، très bien. En cas où tsunami واش نديرو؟ تسونامي بيبيشا داير les gilets sauvetage راهم تحت البونك كيما في الطيارة. Très bien. هكذا. Très bien، très bien بيبي. شحال درت؟ Deux gilets بيبيشا، يقدر même يجي ستيوار يفهمنا شنو نلبسو ويتو دير. ريزيرفيتو. C'est réglé، c'est très réglé. Bien، très bien. En cas où يا ربي، en cas où الغاز يا ربي. الغاز بيبيشا، شوفي غير تجي ريحه الغاز فوق في اللسن hop يهبطوا deux masques وحدهم يهبطوا. Deux masques ما كاش كاع الغاز. Très bien يا ربي. واش كاين بيبيشا؟ واش ثاني؟ واش نسينا؟ بيبيشا كتشمي شمي شدي الريحة تقولي يا ريت الحريق. ديما ريت الحريق بيبيش، النار دير كيما شوفي كيما راكي تجيبي دراهم بيبيشا، دراهم خليني دراهم بيبيشا، دراهم وذهب، دراهم وذهب. اسمع ما تنساش l'acte de mariage، l'acte de mariage بالك تنسى. Il est pas important هذاك، حبسي لي دراهم انا ما عنديش. ربي وراهم. استنى ما رانيش كامل نشوف يا ربي، ما رانيش كامل نشوف يا ربي يا ربي. صبري. وشنو؟ صح ريحة النار. واش كاين؟ ريحة مليحة هادية. يا ربي واش نسيت يا ربي، نسيت الكاطو نسيتو في ال four. Ambiance لا غير ambiance. خالتي برك حبيت نسقسيك، وقتاش ان شاء الله هاكي ناوية تجي تديه؟ اخا سمانه واحدة اخرى. كيفاش سمانه واحدة اخرى خالتي؟ ايه يا سيدي شوفي، حبيت نقول لك ان شاء الله كي تجي للدار هاكي تلقاي الدار محلولة ان شاء الله، ما تخافيش تدخلي، عرفتي هذاك الوقت راكي تلقينا انا وبيبي ان شاء الله في الجبانه. اقراي علينا الفاتحة وما تبخليش علينا بالرحمة، ردي علينا بالرحمة خالتي. او قدامي. الو لا دموع الفرحة خالتي. لا راهو très bien او ça va. الله معليش خالتي، انا ولا غير الحاجة اللي عجبتني فيها ولا غير مسكين يمشي هكذاك واللومبات كاع يترتقوا بالضحك، يحبوها اللومبات باش تشوفي الناس يتحبت ونسيتي. على بالي مسكين عشيتي ما تبكي. ايه مسكين هو غير مات باباه الله يسلمك، الله يرحمه. تبكي بالله. خالتي ما تبكيش يا اخي، من قبيلة قلت لك ما تبكيش، من قبيلة وانا نقول لك ما تبكيش خالتي. ما تبكيش. ان شاء الله معليش. هو مات parce que حس بيه. ان شاء الله هم السابقون نحن اللاحقون. ديما يا خا ديما شنو هذا؟ يا ايما 26 06 4e. You got with you the do hate kawedit hawada bitch yo la guess eh finance bait hawada gis hope eight eh quand même bay hawada kiss je vais tout le monde dans les mains. وياكل في التفاح. تفاح وحده بيبي ما بلاش واش كاين؟ Sérieux? دوك روح انا روح I wanna get home, bait, come on, bait. I wanna get home, Jay, come on, bait. I wanna get a beat, oh, guys, come on, bait. بيبيش بيبيشة وتحلى المعيشة، إيه ماما ميا. وبيبيش بيبيشة وتحلى المعيشة، إيه ماما ميا. نسيت ما ندير سنتورة، دير السنتورة، إيه ماما ميا. دف تقدم بيبيش بيبيشة تحلى المعيشة، إيه ماما ميا. شوف كيما راك إذا تعرف تغرد، خاطر واش نديرها؟ تك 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 تك. زيني وانا مولا يا مروان شحال شباب. ايوه. لا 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 زين زيني وانا مولا وبيبيش الشباب وهما زين زيني وانا مولا وبيبيش شحال شباب ويا ماما. حي يا حي يا حي حي يا حي يا حي هذا يا بيبيش يا حي يطلق لك الريش يا حي قالوا على بابيش يا حي حي يا حي يا حي يا حي يا حي يا حي يا حي. يلعب في دارك ها؟ من طاق عليك فرش الماتش. يدخلك. نصفار عليك. مرحبا بك. والله ما شنوش قلقتكم. نقول لك حاجة، مرحبا بك ومرحبا بك encore une fois يا وليد عمو، الدار دارك، بيبيشا. مرحبا بك. باك ما نكونش قلقتكم. وين تقلقني انا؟ وين راك تقلقني؟ راك في داري. شوف بالبالون، هيما على ميسي، راح بها ميسي، شوف هي. راني خايفة، راني خايفة طول الحالة صراتني une catastrophe. يما يما اي او قلت لك بيبي، هو قلت لك هو sérieux. You're my river running high, run deep, run high, never break like I break mine. Oh, my river run high. Quando tu verrai, dimmi quando. تلفاز ذكي جديد من برانت لبرامج أكثر تشويقا. برانت دائما وفي أي وقت. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له. ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. قدم هذا البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل قدم لكم برعاية دوف. مع براند كل يوم بيبيش وبيبيشا مستعدين. شحال عزيزة يا ماما.